شايفين الراجل اللي في الصورة قدامكم ده؟ شكله يبان انه راجل عادي واقف في الشارع وساند على العربية وبيشرب سيجارة. لكن لو ركزنا في الصورة كاملة هنلاقي ان الراجل ده تحت رجليه جثمان واحدة ست مقتولة، والمرعب اكتر انه قتلها في عز النهار وقدام الشارع كله، المدرسة والزوج المخلوع. الحكاية بتبدأ يوم 3 يناير سنة 2021. التاريخ ده مش هينساه أهالي منطقة بولاق الدقرور، وتحديدا منطقة صفت اللبن، لأن في المنطقة دي بالتحديد حصلت جريمة من أبشع الجرائم اللي بتصدم الرأي العام. أبطال حكاية النهاردة هما اتنين، وكانوا في يوم من الأيام زوجين ومخلفين بنتين. نور ست عمرها 36 سنة بتسكن في بولاق الدقرور، تحديدا منطقة صفت اللبن. وعلشان نعرف أصل الحكاية والتفاصيل محتاجين إننا نرجع بالزمن عدد من السنين. في يوم بيتقدم للجواز من نور راجل اسمه خالد، وكان بيشتغل مدرس، وهو ده بطل حكايتنا التاني. خالد لما بيتقدم لنور بيفاجئ أهلها إنه متجوز ومخلف ولدين من زوجته الأولى، وبيشرح لعيلة نور إن الشرع محلله إنه يتجوز 4، وبيقول لهم إن في خلافات خاصة بينه وبين الزوجة الأولى، والمشاكل دي هي الدافع الأساسي علشان يمل ويزهق ويقرر إنه يتجوز للمرة التانية. ولما شاف نور عجبته جدا، لأنها بنت هادية وخجولة، وكمان لأنها من عيلة محترمة ومحافظة. ساعتها أهل نور بيشوفوا خالد إنه عريس مناسب جدا، وبيقنعوا نور إن جوازها من خالد ده يبقى شيء في مصلحتها، لأن وقتها كان خالد راجل مرتاح ماديا، ويبان إنه راجل متدين ومسؤول ويقدر يفتح أكتر من بيت، وكمان يعدل بينهم. بس نور وقتها كانت بتفكر في حاجة واحدة بس، وهي فرق السن الكبير اللي بينها وبين خالد، اللي هو يبقى حوالي 24 سنة، وده كان بالنسبة لنور فرق سن كبير جدا. وطبعا فرق السن ده كان سبب في الاختلاف بين خالد ونور في حاجات كتير، زي التفكير والمبادئ والآراء. واللي بحكيه ده مهم جدا علشان نكشف أحداث قضية النهاردة بكل تفاصيلها. في النهاية وبعد تفكير طويل نور بتوافق إنها تتجوز من خالد، وبتمر الأيام وربنا بيرزقهم بأول مولود، كانت بنت. لحد هنا حياة نور وخالد كانت ماشية بشكل طبيعي جدا. لكن بعد فترة من جوازهم بيظهر الجانب السيء في شخصية خالد. الجانب السيء ده يبقى الشك. خالد كان شخص شكاك جدا، وكان دايما بيراقب تصرفات نور، ووصل لمرحلة صعبة جدا من مراحل الشك، لدرجة إن نور لو نزلت علشان تشتري مستلزمات للبيت والبياع اللي بيتعامل معاها ده يبقى راجل، خالد كان بيشك فيها وبيفكر إن في حاجة بينها وبين البياع. فما كانش قدام نور غير إنها تروح تشتكي لأهلها من تصرفات خالد جوزها. وساعتها كان رأي أهل نور إن الغيرة دي طبعا، وبيقنعوا نور إن خالد بيعمل كده لأنه بيحبها وبيغير عليها. لكن مع الوقت الوضع بيتطور لدرجة لا تطاق، لأن خالد بدأ يتهم نور في سلوكها، وساعتها نور بتلجأ لأهلها للمرة التانية وبتشتكي لهم من تصرفات خالد. لكن أهل نور وقتها بيقولوا لها إنها لازم تستحمل علشان خاطر بيتها ما يتخربش. نور وقتها بتلاقي نفسها إنها فعلا مجبرة إنها تستحمل تصرفات خالد، لأنها بتكتشف إنها حامل للمرة التانية. وبتعدي الأيام وبتولد نور طفلها التاني، وكانت بنت برضه. نور كده أصبحت أم البنتين من خالد، وساعتها نور ما كانش قدامها حلول غير إنها تصبر وتستحمل. وبيعدي سنين طويلة، بيكبروا البنتين، وخالد كمان كبر في السن، وأصبحت مهنة التدريس مش مناسبة بالنسبة له زي الأول. فبيقرر خالد إنه يسافر السعودية يشتغل هناك، وكان بينزل مصر كل سنة أجازة سنوية، بيقعد شهر، وبعد ما بتخلص أجازته بيرجع يسافر تاني على شغله في السعودية. وكان بيبعت فلوس ومش مقصر ومكفي احتياجات نور وبناتها الاتنين، وكانوا عايشين حياة كويسة جدا. لكن راجل زي خالد بطبيعته شكاك، غيابه عن البيت لفترة طويلة كان بيخليه يتخيل إن نور ممكن تتخلى عنه وتسيبه في أي لحظة، وعلشان كده بيفكر خالد إنه ينزل يستقر في مصر من تاني.
لكن ساعتها خالد هيضيع فرصة الشغل الكويسة اللي في المملكة العربية السعودية لمجرد إن هو شخص شكاك بطبعه. لحد ما بتيجي سنة 2019 بتبدأ حياة خالد تسوء وتاخد مسار تاني بسبب انتشار فيروس كورونا. ووضع خالد في السعودية ما كانش مستقر نهائي، لكن اللي بيحصل ده كان بالنسبة لخالد فرصة وحجة كويسة علشان يرجع بسببها ويقعد في مصر من غير ما حد يعاتبه. خالد لما رجع على مصر كان معاه مبلغ مالي، وبيقول لنور تقترح عليه فكرة مشروع يقدر يشتغل فيه ويكسب منه. وساعتها نور بتقترح عليه انه يعمل وديعة في البنك ويعيش من ارباحها، لان خالد في سنة 2019 كان عمره 60 سنة، يعني عمره ما يسمحلوش ان ينزل يشتغل زي الاول. لكن خالد وقتها كان عنده رأي تاني، وبيقول لنور انه هيشتري تاكسي وهيشتغل عليه. وساعتها نور بتقوله انها فكرة كويسة لكن لو هيلتزم بالشغل عليه. وبيجيب خالد التاكسي لكنه ما كانش ملتزم بالشغل عليه، لانه كان بينزل يشتغل عليه ساعتين 3 في اليوم كله، وبيركن التاكسي وبيطلع يقعد باقي اليوم في البيت. وطول ما خالد قاعد في البيت بيعمل مشاكل مع نور، لانه بيرجع لعادته القديمة وهي الشك. كان سن نور ساعتها 36 سنة. خالد كان دايما متخيل ان نور هتستغنى عنه وهتتجوز من راجل سنه قريب من سنها، لكن نور وقتها ما كانتش بتفكر في اي حاجة غير انها تربي بناتها الاتنين وبس. لكن مع مرور الوقت بيحصل مشكلة في التاكسي بتاع خالد وبيركنه بشكل نهائي وبيقعد في البيت. وقتها خالد ما كانش قادر انه يصرف على بيته ولا على نور ولا على بناته، وكمان لان بناته الاتنين كانوا في مراحل تعليمية ومحتاجين لمصاريف. وطبعا كل ده بيزود المشاكل بين نور وخالد. وساعتها نور بدأت تفكر في حل علشان يخرجوا من الأزمة المالية دي بأي شكل. وقتها قررت نور إنها تستخدم خبرتها وتشتغل بتخصصها مدرسة رياضيات. وفعلا بتروح نور تقدم ورقة في مدرسة خاصة بمنطقة صفت اللبن، وبتتقبل نور وبتنزل تشتغل. وكانت مدرسة محبوبة جدا وسط زمايلها، وكان مرتبها كويس جدا، وطبعا كانت بتساعد بجزء منه في مصاريف البيت. لكن في البداية كانت مساعدة، لكن مع مرور الوقت نور بتلاقي نفسها بقت مسؤولة عن البيت مسؤولية كاملة، لأن خالد بيقول لنور مادام بتشتغلي وبتاخدي من وقت البيت يبقى انت المسؤولة عن المصاريف. لكن الكلام ده ما بيعجبش نور، وبتستمر الخلافات بينهم لفترة طويلة. وبقت نور قدام كل مشكلة تحصل بينهم تفكر خالد ان هي اللي بتصرف على البيت، وانه مش قايم بواجبه كراجل وكزوج مسؤول عن زوجة واولاد. وقتها خالد ما بيستحملش الكلام ده وبيضرب نور وبيسبب لها كدمات. وقتها عيلة نور بتتدخل وتحذر خالد من التعدي على نور، بالاخص قدام بناتها، لان ده ممكن يأثر على نفسيتهم. نور كانت عاوزة تربي بناتها تربية سوية، ما كانتش عاوزاهم يتأثروا نفسيا، علشان كده بتقرر انها تنفصل نهائي عن خالد، وبتقول لخالد على رغبتها في الانفصال عنه. ساعتها خالد بيزعق وبيصور وبيفكر نور بالفلوس اللي كان بيصرفها عليها طول السنين اللي فاتت، وبيقول لها انها كده ست مش اصيلة، لان اول ما تعثر ماديا بتفكر في الانفصال عنه. وقتها نور بترد عليه وبتقوله انها خدت قرارها وخلاص الموضوع انتهى. لكن خالد وقتها بيفكر نور عايزة تنفصل عنه علشان تتجوز راجل تاني، وبيرفض انه يطلقها بأي شكل من الأشكال. لكن نور كانت واخدة قرارها وعارفة هي هتعمل ايه كويس جدا. نور بتعمل توكيل لمحامي وبتخليه يرفع على خالد قضية خلع ونفقات وتمكين على شقة الزوجية. وكانت رسمة حياتها كالآتي: إنها تاخد شقة الزوجية من خالد وهتعيش فيها هي وبناتها، وهتطرد خالد بره مسكن الزوجية وبره حياتها كلها. لكن نور ما كانتش تعرف وقتها إن خطتها لحريتها هي بداية نهايتها. خالد لما بيعرف إن نور رفعت عليه قضية خلع بيقرر إنه ينتقم منها، وبيرسم خطة انتقامية أولى، وهي إنه يروح على اسم الشرطة وبيعمل محضر في نور وبيتهمها فيه بسوء سلوكها. لكن المحضر اللي عمله خالد بيتحفظ لأنه ما قدمش أي دليل على كلامه.
وساعتها نور بتصمم أكتر إنها تكمل في إجراءات القواضي اللي رفعها على خالد. وقتها خالد بيتعصب جدا وبيدخل على نور شقة الزوجية وبيضربها قدام بناته. وساعتها نور بتتصل بأهلها ييجوا يقعدوا معاها في شقة الزوجية لحد حكم المحكمة علشان يحموها من بطش وتعدي خالد عليها. وأول ما بيجي خالد يحاول إنه يدخل شقة الزوجية بيلاقي أهل نور بيمنعوه وبيدوله شنطة هدومه وبيطردوه بره مسكن الزوجية نهائي لحد ما يجي ميعاد المحكمة وبتكسب نور القضية. خالد كان مغلول من نور جدا لأنه وقتها كان حاسس من ناحيتها بالقهر والكره الشديد جدا، واللي بيخلي خالد ساعتها عنده رغبة جديدة إنه ينتقم من نور لما بيعرف إن في عريس متقدم لها بعد ما خلعته بأيام، وإن العريس اللي متقدم لها ده يبقى أصغر منها في السن. وساعتها بيقرر خالد إنه ينفذ الخطة الانتقامية التانية، ودي فشلت برضه. اللي حصل كالآتي: قبل الجريمة بشهر خالد بيقف قدام بيت نور وبيستناها تنزل من البيت، وأول ما بيشوفها بيطلع الخنجر وبيطعنها طعنة كانت على وشك إنها تنهي حياتها وبيهرب. لكن الناس وقتها أنقذت حياة نور ونقلوها على أقرب مستشفى، وبتكتب لنور عمر جديد. وبيتعمل لخالد قضية شروع في قتل، لكنه كان هربان من قبضة رجال الشرطة. لكن هروبه ده ما كانش لأنه خايف من الحبس، لأ، خالد كان هربان عشان يرجع يكمل جريمته من تاني، وده بعد ما اتأكد إن نور لسه على قيد الحياة. وبعد فترة نور اتعافت وخرجت من المستشفى ورجعت تمارس حياتها بشكل طبيعي. لكن أول ما بتفتح تليفونها بتلاقي رقم مجهول بعت لها فيديو على الواتساب. الفيديو ده لخالد وهو بيقول فيه إنه واخد نور بنت صغيرة ورباها وكبرها على إيده، وهو اللي خلاها إنسانة واتغرب علشان خاطرها، وفي الآخر كان جزاته إنها خلعته وخدت شقته ورمته. نور بتتصدم من الكلام اللي سمعته وراحت اسم الشرطة علشان تقدم بلاغ في خالد بتهمة التشهير. لكن قبل ما توصل رجال الشرطة لمكان خالد بتحصل الجريمة اللي وجعت قلوب أهالي منطقة بولاق الدقرور، تحديدا صفت اللبن، يوم 3 يناير سنة 2021 الساعة 6:30 صباحا من قدام مدرسة الشيماء الحديثة بمنطقة صفت اللبن. خالد بيكون متواجد ومتخفي وبيراقب المكان ومترقب وصول نور للمدرسة. الساعة 7:15 بالظبط بتوصل نور قدام المدرسة وهي راكبة توك توك وبتنزل منه بابتسامة مقبلة على الحياة. وقبل ما رجليها تخطي جوه المدرسة بتلاقي طريقها خالد بيجري وبيهجم عليها وهو ماسك في ايده خنجر. وقتها نور بتجري منه وهي بتصرخ وهو بيجري وراها وفي ايده الخنجر وبيمسكها وبيطعنها طعنتين في جنبها وبتقع نور على وشها. خالد وقتها بيقعد فوقيها ويكمل عليها ويسدد لها 13 طعنة في كل جسمها. وبعد ما بيتأكد خالد ان نور فرقت الحياة بيمسك الخنجر وبينضفه من الدم في هدومها. كل ده بيحصل خلال 28 ثانية، وبالرغم انه كان في عز النهار الا ان الناس من بشاعة المنظر بيتثبتوا مكانهم ومحدش بيقدر انه يتدخل وينقذ نور من بين ايديه. طبيعي ان رد فعل خالد ساعتها يبقى حاجة من الاتنين، الهروب او الندم. لكن اللي بيعمله خالد ساعتها كان شيء في منتهى الغرابة. خالد بيزعق وبيضرب نور برجليه وهو بيحمد ربنا ان هو خلص منها، وبيطلع من جيبه سبحة وبيستغفر ربنا. وبعدها بيقول هي اللي عملت في نفسها كده، خدت مني كل حاجة، البيت والبنات، ودمرتني. وبيحذر كل الموجودين وبيقول لهم ان محدش يقرب منه وهو قاعد مستني الشرطة. وبعدها بيطلع علبة السجاير من جيبه وبيولع سيجارة جنب جثمان نور. وفي النهاية بيطلع تليفونه وبيتصل بأهل نور وبيحكي لهم على اللي عمله بكل فخر، كأنه عاوز يقول لهم انه انتقم من نور شر انتقام لانها خدت شقته ودمرت حياته. ودقايق وبيوصل رجال الشرطة وبيتم القبض على خالد من غير اي مقاومة منه، وبيتحقق معاه لمدة 8 ساعات متواصلين. خالد بيحكي لرجال الشرطة من اول ما تقدم لنور لحد ما خلص عليها، وبيعترف بجريمته وهو بيقول قتلتها علشان خلعتني وطردتني.
النيابة وجهت لخالد تهمتين: جريمة قتل مع سبق الإصرار والترصد، وحيازة سلاح بدون ترخيص. وبينزل خالد آخر جلساته في محكمة الجنايات، وبيتحكم عليه بتحويل أوراقه لفضيلة المفتي. نهاية مؤسفة جدا لزوجين عاشوا مع بعض سنين طويلة بحلوها ومرها. النهاية كانت ممكن تبقى أحسن من كده ومن غير دم، لو كانوا عملوا حساب للعشرة والأيام الحلوة اللي عاشوها مع بعض، والصعاب والتحديات اللي واجهوها خلال فترة ارتباطهم ببعض، وقدروا يوصلوا لحل وسط يرضي جميع الأطراف. لأن مفيش حاجة مستاهلة إن حد يختم حياته بالشكل ده. ولا انتوا ايه رأيكم؟ نستنى نعرف رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، واشوفكم على خير.